السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. معكم غزلان من قناة شيوات غزلان ناديري. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد الحسوه ولا شوربة الشوفان بالاعشاب المنسمه، صحية ولذيذه بزاف ومفيدة كذلك للجسم، وخصوصا في هذا البرد هذا كنقلبوا على اي حاجة اللي تكون سخونة واللي تدفينا. وكيف قلت لكم في الاول، هاد الشوربة مفيدة ويمكن لنا نستعملوا فيها اي اعشاب منسمه كيف ما كان نوعها. انا هنا اكتفيت باللي موجود عندي في الدار، ويمكن لكم تستعملوا اللي عندكم. اذا نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير، وكيف العادة الى عجبتكم la vidéo ما تنساوش ديروا like، اشتراك للقناة، وتفعلوا الجرس باش توصلوا دائما بكل ما هو جديد. فرجه ممتعة. بالنسبة للمقادير غادي نحتاج الجوج ديال الزليف ديال الشوفان، غادي نحتاج البصله صغيرة محكوكه، معلقه صغيرة ديال السانوج، معلقه صغيرة ديال حب رشاد، معلقه صغيرة ديال زريعه الكتان، معلقه صغيرة ديال الزعتر، معلقه صغيرة ديال الملحة، ونص معلقه صغيرة ديال البزار. عندي جوج معالق كبار ديال زيت الزيتون، وعندي هنا نصف لتر ديال الحليب. كتشوفوا خديت الطنجره درت فيها البصله وغادي ندير فيها الزيت، غنضيف الملح والبزار، وغنضيف ليهم الماء اللي déjà غليان. غادي نضيف الزعتر، معلقه صغيرة ديال السانوج، معلقه صغيرة ديال حب رشاد، ومعلقة صغيرة ديال زريعه الكتان. غنخلط هاد المكونات كاملة. وغادي نضيف مباشرة جوج زليف ديال الشوفان، وهنا غادي نضيف جوج زليف ديال الشوفان، ونبقى نحرك في هاد العناصر حتى طيب ليا. وبالنسبة للاعشاب يمكن لكم تستعملوا دوك الاعشاب المنسمه اللي كيكونوا في قريعات راه كيتباعوا في الاسواق الكبرى، اولا تعاودوا ديروا اليازير حتى هوايا، الحباق، يعني اي نوع من الاعشاب المنسمه كيعجبكم ديروه. اذا نخليها حتى طيب ونتلاقاو. وهنا كيف ما كتشوفوا كنخليوها حتى كطيب مزيان وكتوكح من داك الماء اللي طابت فيه. هي بدات كتقال دابا كيف كتشوفوا. اذا نخليوها حتى طيب ونضيفوا ليها الحليب. وهنا كيف ما كتشوفوا شربات الماء كامل اللي طابت فيه. دابا غادي نضيف الحليب، اذا نخليها حتى يغلى الحليب ونطفي عليها. وهنا كيف ما كتشوفوا بعد ما غلى ليا الحليب واختارت ليا الشوربة ديالي، اذا دابا واجدة غادي نطفي عليها ونقدموها بالصحة والراحة. وهذا هو الشكل النهائي ديال الشوربة ديالنا، كتجي بهذا الشكل هذا. انا هنا قدمتها وزينتها بشوية ديال زيت الزيتون. نتمنى تنال اعجابكم، وكيف العادة الى عجبتكم ما تنساوش ديروا like، اشتراك للقناة، وتفعلوا الجرس باش توصلوا دائما بكل ما هو جديد. دمتم في رعاية الله وحفظه، والى فيديو لاحق بحول الله. السلام عليكم.